6. غنعطي 700 لفرقته. ومني غادي نجي تعطي الفرقة اخرى باش تجيب لاعب، وهذاك اللي عندك اللي خصك تحتفظ به ما تعطيهش. واخا، اللاعب اللي عندي، دابا انا مسير، غنعطي اللاعب اللي عندي هذاك الشيء اللي بغا 800، واللاعب الاخرين اش ندير معاهم؟ وشو تخرج تقولها لهم انت؟ لازم تخرج تقولها لهم. اش العقلية عندك؟ عقد بينك وبين اللاعب. في فراقي في العالم كلهم، واش باللاعب اللي كيلعب في l'équipe nationale والله الا هو لاعب اخر في والله الا ضحكتني. ما قلتيش علاش غتقولها لهم. اش كاين شي حاجة كتخبى في شي؟ واخا سيدي، ما تخبى، خلي مزيان مزيان، ما تخباش. واش دابا الزياش غياخذ بحالو بحال لورش؟ ها دابا الله يهديك عادل، والله يهديك. لا، دابا اللعابه الوداد نقولوا لا ايت. والله يهديك عادل، والله يهديك عادل، والله يهديك، والله يهديك عادل. والله يهديك معاك بالواقع. دابا كان كيشد. دابا المرابط 7 800، راه هذاك هبط من هنا لهنا. زياش راه هبط من 5 6 7 8 10 المليار، هبط لعند الوداد الكذا الكذا الكذا، فهمتي؟ يعني انا تنقول لك نسولك. انا نكمل وجاوب، نكمل، بقاش قاطع. مثال. لا اله الا الله محمد. دابا مثال، دابا لورش واش كيشد بحالو بحال الزمراوي؟ واش لورش كيشد بحالو بحال مفيد؟ راه c'est ça في العالم، لعاب في l'équipe nationale، لعاب كبير كيهز الفرقه، كياخذ اكثر من واحد اخر. هذه هي العدو العادي في العالم. السؤال، لاعب international، دابا راه الوداد قالوا لي نعطوك 600، يلا مزيانه لينا نيت، حيدوا ما تعطيوش باش تمشي للوداد. الصداع حق الوداد قالوا نعطيك 600، شنو زعما بغيتي دير؟ شنو زعما، شنو ال passe اللي بغيتي دوز؟ هذا واقع. شنو ال passe؟ قال لي نعطيك 600. ها. قالها لي، قال لي انت نسيني معاك انا. قال لي ايتمنى 600. 600. وراه مشكلة الا قال لي ايتمنى 600 والسيد باقي مع فرقته، كاين مع فرق باقي مع فرقته. دخل في هاد 6 شهور الاخرى، عنده الحق. فين 6 شهور؟ ما كايناش 6 شهور الاخرى. اليوم حنا فاش حنا راه يلاه، انت زلقتي بوحدك. لا، ما عندوش حق ي négocier، لا، ما عندوش حق ي négocier. وهذا الشيء اللي دار يتمنى، الا كان بصح راه الراجل يكتبوا لجنة الاخلاقيات، لانه اتصل باللعاب. ما عندوش الحق يتصل بيه. الحجه. مور. هذا هو المشكل ديالك في الحياه. ها هو. وتبعني. هو. وبقى تابعني. واش عندك الحجه؟ هي عندي الحجه، ها هي الحجه. اذا كتكذب على الناس. انا؟ هو كيكذب على الناس. يا صحيحه خاص هذا يتحاسب، يا ما صحيحاش راه كتكذب على الناس. صحيحه. السلام عليكم، صافي. 600 مليون. ما عندوش الحق يهضر مع هذا. علاش ما عندوش الحق؟ وانا قلت لك علاش. دابا ها انت كلشي. علاش؟ والغلط كتبغي تردوا حقيقه. علاش؟ اش كيقول القانون؟ اش كيقول القانون؟ قول لي. تبقى لي 6 mois في ال contrat ديالو. زيد. تبقى لي 6 mois في ال contrat ديالو، يمشي من بعد الميركاتو الشتوي. دابا واش لعب عمري باقي لي 6 mois في ال contrat ديالو؟ باقي لي شحال؟ غير في الاخر العام غيمشي. شحال باقي ليه؟ وما تضرش لي. دابا شحال باقي ليه؟ في الاخر، عاود. واش في الاخر؟ عاود عاود، هذه قول لهم راه. واش في الاخر؟ عاود عاود، الله يرحم باك. اسمعني. عاود قول، عاود قول. اسمعني. عاود، لا ما عاود قول. دابا فوقاش تسالي contrat ديالك؟ دابا عاود قول. جاوبني. في الاخر العام، في الاخر. صافي. لا، عاود قول هذه. و 600، عطايت منا 600. صافي، تحمل مسؤوليتك. صافي، انا متحمل مسؤوليتي. 600. باش تعرف بان ملي كنقولوا راه يتمنى ما كيقلش عليه الراجل، راه على هادشي. انت اللي قلتي، انا ما قلت حتى شي حاجه. ما عندوش الحق يهضر مع بالعمري دابا، بالقانون باش ما بغى ما عندوش الحق. الا دوا معاه على الحساب اللي قلتي انت، يتحمل مسؤوليته. يا غيتحمل مسؤوليته. صافي. فين كاين المشكل؟ وان شاء الله انتم ما ديروا معاه والو، ياخذ 600. هذاك اختيار ديالو. الرجاء عندها اختيار، عندها négociation، عندها barème شنو كيديروا اللعابه. الوداد لا بغى يعطيو حتى مليار، الله يسهل عليهم، شغلهم هذاك. mais دابا بالعمري لعاب ديال الرجاء وباقي في الرجاء، وعنده الحق يسيني مع اي فريق ملي تبقى لي 6 mois في العقد ديالو. هذا القانون. تعيط تهضر مع اللاعب دابا قبل من تسالي، ما عندكش الحق. هو يسيني معاه 6 شهور. انت اللي قلتي. ما عندوش الحق pré-contrat حتى 6 شهور. دابا يهضروا معاه، يقولوا لي اللي معاه. بصح. ما عندهمش الناس يهضروا، علاش ما عندهمش الحق؟ ما عندهمش الحق. انت واش من نيتك؟ راه العقد. العقد. راه انت واش من نيتك؟ العقد. راه انت واش من نيتك اصاحبي؟ الله يهديك، انت اللي كتقول هضره ما خصكش تقولها. لا، ماشي ما تيقاش، انت اللي قلتي. انا ما قلتش، انا ما كذبتش، انا قلت لك الا كانت صحيحه مشكل، ما كانت صحيحه راه كتكذب على الناس. ما كاينش مشكل. والعقد ان شاء الله، العقد ديال العقد سميتو مبدئي، هذوك اللي كيديروا في 6 شهور. غيديروا عقد مبدئي، هو راه عقد صافي. الا سينيتي مع الفرقة راك سينيتي مع الفرقه. غيديروا ان شاء الله حتى الجونفي، حتى الميركاتو. ايوا مزيان. باش دي كنقولوا راه يتمنى ما كيبقاش على الرجاء، راه على هادشي. انا راه ما قلتش، راك انت اللي قلتي. فهمتي؟ دخلتي الرجاء كيهضر على بالعمري لاعب، انتم من حقكم تجيبوا اي لاعب. لاعب العمري كيلعب tournoi ديال الزنقه. الا عندكم باش تخلصوا. العمري كيلعب tournoi ديال الزنقه. العمري راه عنده عقد مع فريق اسمه الرجاء الرياضي. وانت السي العودي، اللاعب سميتو. زيد. سميتو. سميتو، قول. سميتو. شاد لي. هو غيدور عاوتاني يرون نفس حاجه. خلينا. لا، خلينا خلينا. لا والله الا دوي. وصافي، خلينا. لا لا، دوي. عافاك. دوي. عافاك. المهم م confirmé، حيت منا راه هضر مع بالعمري. صافي. صافي، يهضر مزيان. معاه ويقول لي اللي مزيان. بغا ما يسيني مزيان. معاه وما يجلس عرفتي ي négocier دابا اش معاه. غيديروا؟ حسب عادل العمري وحسب كذا اش غيديروا. صافي. با- با- يديروا. با. انت فين هذيك كاين؟ اللي كيقول بقى هي هذه، فهمتي؟ قال لك اسيدي. قول اسيدي. خويا عادل، زياش لاعب كبير وغادي يعطي اضافه في البطوله ان شاء الله، نتمنوا الخير ان شاء الله زياش.